قال لك سلخاتهم مالك في الانجليزيه. اجي نشوفوا حتى الاخر وعطونا الاراء ديالكم، واش سلخاتهم هما ولا هما اللي سلخوها؟ بسم الله. عندنا. الله يبارك فيك. انت مالك انت؟ يلا ها انت مالك، هما les cousins ديالك دابا جاو من ميريكان. غنشوفوا دابا هاد l'anglais ديالك اللي كنتي كتقراي في المدرسه. طير فيها. انا عارف كطيري. انا غادي نسولكم سؤال ونشوفكم واش غتعرفوه واش غتعرفوا مالك. صافي؟ صافي. يلا مالك، شنو هي تفاحه؟ تفاحه. iPhone. جبت تليفون لتفاحه. هذيك معضوضه. لينا قول لها شنو سميت تفاحه. Apple. قول لها ادم. Apple. سمعتي شنو سميتها؟ سميتها apple. Apple. غادي نلقاها معاك. قلت لي استاذه. يلا دابا غادي ندوزو دابا لوحده اخرى دابا عاوتاني. تبارك الله عن l'anglais عند مالك، اعطاتهم نيت العصير. ياك غادي تقولي لنا لالا شنو هي اناناسه. راه كاين بابا الاناناس في امريكا. كاين. فرطوان مسكينه عيات ما تقول لهم ما تحشمونيش. يلا شنو هي اناناسه ب l'anglais؟ اناناس. مالك كيف الحلاقم؟ لا بابا انا l'anglais راه هي ديك. يا اخا ادم شو قول لها شنو سميت اناناسه؟ Pineapple. قولها لينا. Pineapple. سمعتيها؟ Pineapple. تفاحه. البنت عمتها. بنت عمتها. دابا هما اللي غادي يسولوك على شي حاجه بالعربيه وانت تقولها لهم ب l'anglais. كاينه شي جائزه؟ كاينه جائزه. الا جاوبت مزيان شنو غنشري ليها؟ La vanille. الا جاوبتي مزيان شري لك la vanille. بابا. شنو؟ ايس كريم. هادي قلتيها مقاده. يلا صافي بدينا. الحاجه ديال الماكله هي الاولى. يلا ادم انت الاول، سولها شي حاجه بالعربيه وتقول لك هي ب l'anglais. شنو هي الطوموبيل ب l'anglais؟ فورمولا 1. لا واش شوماخر؟ شنو من فورمولا 1؟ كيقولوا فيها الطوموبيل. لا قولها شنو سميتها ادم. Car. كارويلا. شنو سميتها؟ Car. Car. بابا دابا جاب ال car الطوموبيل، مال هاد l'anglais غتخربق لنا اكثر من الفرنسي حتى هي ولا شنو؟ لا راه ماشي ال car اللي كنسافروا به. راه هادي بصح اللي قالت دابا، والله الا خربقونا حنايا. هي الطوموبيل ب l'anglais سميتها car. دابا ب l'anglais بابا ال car هي الطوموبيل وال car هو الطوبيس بالمغرب. لا الطوبيس سميتو الباص. يلا دابا نوبتك لينا. يلا قولي شرجم ب l'anglais. الشرجم ب l'anglais. Small the door. شنو هو؟ Small the door. كيفاش دابا جاب الباب؟ مساكين كيهضروا حشماني. شرجم صغير بابا ماشي كبير. صحالة لينا. سميتها window. This. راه ما كنهضروش على ال PC يعني. ياك دابا هما سولوني وعرفت كلشي، دابا انا غنسولهم. اش عرفتي؟ يلا سوليهم. شنو هي بركوكش ب l'anglais؟ ما عرفوهاش. واخا شنو هي الرفيسه؟ بابا هادو ساكنين في ميريكان. واش جابهم هما الرفيسه والبركوكش وداكشي؟ زرقاتهم. شنو هي الشكشباني خليفه؟ الشكشبانيخه. كسالى بابا كيعرفوا حتى حاجه. شطيحه. شطيحه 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 شطيحه. ناضيين. مرحبا بك. الله الا هاد ال couple هذا شنو غيعرفني وحق الله ويليك اصاحبي. قال لك فلوسها وحقروها. السلام عليكم، مرحبا بك لاله. عليكم السلام. نعاونك في شي حاجه؟ انا كنشوف. راه فين اللوينات هذاك؟ واخا كاين بالسمطه طويله، كاين بالسمطه قصيره، اللي بغيتي. نجبد لك اللوان تشوفي. زوين. دخلي. والله ما كنت اعدى حاجه نكون كندخل ونقلب ويجي بنادم يبقى يفهم عليا، ما كنحمل. صافي عطينا صاحبي الثقه، خليني انا نقلب راسي باش نبغي غنحتاج. هادي اللي كيمرني فيها بنادم اصاحبي. قيسي، واخا السكر ما كيتقيسوش، غير دخلي قيسي. مرحبا بك. واعره ديك السبرديله اللي هزيتي، عرفتي غادي تجي معاك خطيره مع ال style ديالك، غتجيك فنه. اش من المراه كتلبسي؟ 36 37 38، ها هي 40 ديال اختي. لا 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 بلاش بلاش. ولي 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 هذاك خطير، هذاك بالضبط، هذا الاخراني اللي عزلتي واعر، هذاك راه في ال site officiel ديالهم ما بقاش. نجبد لك اللوينات اللي فيه. المرض راه بحال هكا باش كيهربوا لك ديال صاحبي. السلام عليكم. السلام، كي دايره لاله؟ لاباس بخير؟ الحمد لله. عافاك واخا تعطيني في هذا 38؟ لا اختي، هذاك ما بقاو فيه لا الالوان لا les tailles لا والو، هذاك بوحدو اللي بقى. العكس عاوتاني. ولكن العكس. ها هو كاين حتى في الباج. ما شفتوش، ما رديتش ليه البال. وهذا الجين عافاك فيه 38؟ لا، تا هو ما فيهش les tailles اختي، لا تا هو بقى فيه غير واحد. وهذا الخزي؟ لا، بقى غير داك اللون هو اللي عندنا بوحدو. عصبتني راه عطيني بلاصة. شي جين كيف ما كان، في اي لون، يكون 38. هذاك الشيء اختي اللي تتشوفي فيه معلق تما راه هو اللي كاين. وهاد السراول ديال ال survêt؟ لا، ما عندوش الفوقاني ديالو، هذاك كاين السروال. لا، بغيت هذا البيض، هذا راه غادي يقدني. لا اختي، ديال مواليهم. صافي، خصني اختي نمشي باش نسد. هاد السراول كلهم ديال مواليهم، غيجيو يديوهم دابا. الفقايس النيشان، وحق الرب الله يتاب بزاف هادو، وحق الله. شتي المعنى عليك كاين حد عينك، عارف كيفاش تتعامل مع ال client، وال client خاص عاوتاني الاخر كيفاش يتعامل مع ال client. إنها قهوة لباني. ومالك؟ صافي بركة من اللعب، يلا خاصنا نمشيو. فين غنمشيو بابا؟ خليني انا باقا جالسه. كيفاش خليني شويه؟ صافي بركه، حنا جينا شفنا خالتك، خصنا نمشيو دابا. عافاك بابا، ما عمرني ما قلت لك شي حاجة وقلتي لي واخا. لا لا، ما نقدرش نخليك انت بات. وقد طيرني بهذا الفيرتر هذا، والله الا عرفتي شي حاجة معاه واخا، والله يتابع راه بالرب. اصلا كديري بساله. انا كندير البساله؟ انا بابا دروش مني ما كاين. واش متيقنه ما غديريش البساله؟ كون هاني، ما غندير حتى حاجه. واخا، يلا انا غادي نمشي دابا وفي العشية غادي نجي لك. لا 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 بابا، بلا ما تعذب على راسك، ايه سير وسلم على ماما، انا راه بايته. كيفاش بغيتي تباتي؟ وبابا انا دابا اتفقت مع بنت خالتي، قلت لها راه غادي نجلس نبات معاهم. وبابا بغيتي تحشمني مع البنات؟ ياك انا قبيلة ولا جالسة tranquille، ما درت حتى حاجه. واخا لالا، واخا، يلا، ولكن غدا في الصباح غادي نجي لك. شكرا. يلا. بابا. بسلام. خالتي وخالتي، واش البيت عندك وانت يا ناسا؟ بغيت بابا، ونوضي خالتي، عيطي لي لبابا. والله الا وحده طرت لها معاها بنت خالتي، كتقول لها صافي خليني نبات مع ولد خالي، خليني نبات معاه، خليني نبات معاه. صافي جبتها جلسها مع الخوادريه، واحد الشيء تنوض في الليل بحال هكا الناس، بغيت ماما، بغيت ماما. ويلي ناسا، نعيط لبابا بوحدي. جاوب بابا، تاني ما كيجاوب بابا. الكماره. غيكون ناعسه مالك. واخا الليل، انا يوم خليني علا زوين عز خاص يجاوب لي. ها هو جاوب. الو مالك، كلشي بخير؟ لا بابا، انا ماشي بخير، اجي ديري دابا. كيفاش نجي لك دابا؟ شفتي شحال الساعه؟ واش انت ولا مالك؟ لا بابا، انا بعقلي وبغيت نجي عندك بابا، توحشتك. مالكي، شنو؟ ما وقع والو، انا بنت بغات تمشي عند باباها وماما، علاش غادي نبات عند الناس؟ وبابا رانا فقت تخلعت كاع، ما عرفت هاد البيت هذا وما عرفتش راسي فين انا، بغيت بابا، بغيت بابا. قلتي لي خليني نبات، خليني نبات. انا بعدا وتفقست وفقستني، هادشي غير غتمشي له فقستني، وزيدها هذاك الاخر. مالكي دابا بغيتي ترجعي؟ او بابا كنت صغيرة ما عقلتش، وبابا ولا بعدا غير دريه صغيره، واش كيجي واحد كيدير على دريه صغيرة داكشي اللي قلت لك بابا كديرو؟ ما غاديش نجي لك. في ماما يا خويا السلامه. غدا في الصباح. ما تقطعش بابا، ما قطع عليا. خالتي فيقي. الله شنو غتهربني، وحق الله. قال لك مالك حصلت الاستاذ، اجي نشوفو. وناري بابا. مالكي؟ ويلي ويلي، كنت شوف داكشي اللي شفتي شفتي شفتو. اشنو شفتي؟ شفت المعلمه. ومن بعد الا شفتي المعلم؟ وانا لقيتها في الحانوت. وراه عادي، راه حتى هي بنادم، غتمشي للحانوت. على هي اش كدير في الحانوت؟ غتقدى بحالها بحال الناس. ورا داكشي اللي سمعتها، قالت لي سترد الحليب وبكيت السكر وسالينا. وشنو بغيتيها تاخذ بالسلامه؟ على هي ما ساكناش في القصر؟ كيفاش ساكنة في القصر؟ وفين ما كنمشيو كنلقاوها العام كامل. لا، دابا الاستاذة مسكينه كتمشي قبال منكم المدرسة وما كتخرج من المدرسة حتى كتخرجوا نتوما. ما كتحبسهاش شتا، ما كيحبسها برد، ما كتخسر لها الطوموبيل، ما كيتعطل عليها الطاكسي. بابا يوميا العام. عاد فهمت دابا شنو بغات توصل لنا دابا. ما نحرق لكمش المراحل، كملوا حتى الاخر. ايوا راه هادي هي خدمتها. وعلاش انت دابا شنو اللي جاك غريب في هادشي؟ ارتاحوا شوية من هذيك الفرنسي. دابا انت هادشي كلشي على الاستاذة الفرنسية. وبابا راه صدقاتي تضحك علينا. علاش؟ قالت له عطيني paquet الغاسول و paquet الحنه. كاين شي واحد كيضرب فرونسي تيعرف الغاسول والحنه. وشنو بغيتيها تقول ليه؟ وما يعرف بابا سميتهم، ياك هي كتجي كل نهار من فرنسا باش تقرينا. كيفاش كتجي من فرنسا؟ وراه مغربية كتقريكم الفرنسي قالك. الاستاذة ديال الفرنساويه مغربية، على ما كتجيش من فرنسا باش تقرينا؟ لا ما كتجيش من فرنسا. اجي بعدا ودوات معاك. Bien sûr. اشنو قالت لك؟ قالت لي مالك tu dois faire des efforts. Ta merci beaucoup madame. كيفاش merci beaucoup madame؟ راه قالت لك خاصك ديري مجهود. لا بابا، قالت لي انت انسانه قوية جبارة متشرده متفردة. قالت لك tu dois faire des efforts، يعني مجهودات اكثر. اكثر من هذوك les efforts اللي كنت كندير العام كامل كل نهار. اش من effort كنتي كديري كل نهار؟ راه اكبر اش نهار الشيبة خونا هذا، واخا غا كوميديا. effort بابا ديرو هي تفيق مع 7 الصباح باش تمشي تقرا مع 8، وانت ما باغيش كاع ديك القراية. ايوا وجدي راسك، العام الجاي راه عندك السادس، راه بقيتي ديال الترخوين ديالك، راه غيولي système اخر وتولي الملحد وتولي الحفاظه، غتولي فروينه. صافي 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 صافي، غدير لي عقده نفسية وغنمرض لك وغتولي خصك دير هاد ال psychologue. راه عقدتنا كاملين، ماشي غير عقدتو، ماشي غير تعقدي، عقدتنا وعقدت راسها. اللهم خليني ندوز العطلة على خاطري. ونوضي حيدي عليا. علاش تلاقيت كاع انا مع هاد الاستاذ؟ قلتي لي نجيب من الحال. اشنو جبتي بعدا؟ والو بابا، ما شتينيش تلفاتني استاذة الفرنسي وناري بابا. مالك؟ الكوبل شنو غيهربني. السلام عليكم.